هو تلفزي في شوية سينما ولا هكا شركة تقول لك بوعسيده. مرحبا بك على Express FM. اهلا نبيل، مرحبا بك. شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ والله انا je suis surtout étonné، ولد البارح تعديت مع اذاعة قفصه. اي. حطوا لي اغنية صابر الرباعي احسن. سبحان الله، سبحان الله. ظهري بديت نشوف روحي. تصير معناتها فما تهوية افكار يمكن يحصل. باهي، صفاقسي انت توا سي يوسف؟ في صفاقس. اي، بحث اخونا مراد العابد الملحن الكبير المقيم في صفاقس، وهو اللي عمل الالحان نتاع الفيلم والموسيقى نتاع الفيلم ولحن اغنية بلي بكيت العين اللي غنيتها رحمه. وراح تحضر في حاجة جديدة تقريبا. والله عندي، تحب scoop؟ مالا هكا تو. ما نخيبش، قاعدين نتفاهموا، قاعدين نشوفوا في الاشعار نتاع باش نعملوا البوم الرحمة ان شاء الله. Très bien. في القريب العاجل قاعدين نشوفوا في الاشعار ونختاروا فيهم. ايا باهي، donc هكا خدينا scoop صغيرون من عند سي يسري بوعسيده، ما مشيناش بليش على الاقل. باهي. Scoop كبير خاطر مش في باله حد pour l'instant. ايا باهي، donc سي يسري نحب نتاكد شوية على الاقل من المعلومه، على خاطر فما ناس تقول القناص شريط سينمائي، فما ناس يقولوا شريط تلفزي، فما ناس يقولوا شريط سينمائي تلفزي، بما انه معناتها في conférence de presse تم عرض الفيلم في سينما. مش في سينما، هو في قاعة في l'hôtel. L'hôtel هو l'Africa، donc العباد الكل confondent entre l'Africa cinéma و l'hôtel. السينما نعرفوه مسكر كان l'Africa للاسف. في قاعه، donc في salle de conférence، donc عملنا une projection normale du projecteur. اي، صارت confusion كبيرة على خاطر هو الفيلم اللي un peu hybride. صحيح، احنا هو شريط تلفزي، لكن انا مصوره بتقنيات سينمائيه، هذاك اللي خلق confusion كبيرة في مخاخ العباد. يعني فما حتى صحفيين ساعات يقول الشريط السينمائي باش تعرض في التلفزة، فهمتني؟ لا، هو شريط تلفزي، mais انا ما حبيتش نخدم شريط تلفزي كلاسيك، تقول شريك تفرج في حلقة نتاع مسلسل. حبيت نخدم شوية كيما les téléfilms في امريكا والبرا، يكونوا découpage cinématographique، les tournés en full HD، معناها qualité 35. اليوم التقنيات تسمح لنا الحقيقة باش pour se permettre ce luxe اللي ممكن 5 ولا 6 سنين تالي كان inaccessible. يعني ال cible نتاعك مش الجمهور يمشي قاعد السينما، ال cible نتاعك هو المتفرج على التلفزة هكا هو معناتها. هذا هو ال cible نتاعك. Exactement. والله هي مش حكاية cible هكا هو، هي حكاية واقعية زاد. توا نعرفوا malheureusement انه السينماوات في تونس يعني ما عادش ماخذه حظ كبير، والفيلم اللي باش يتعدى في السينما il risque معناها de ne pas drainer beaucoup de personnes. تنجم انت تقعد شهرين في السينماوات وما يتفرج عليك كان 30 ولا 10,000 اذا كان طارت يعني، alors que في ليلة يجموا يتفرجوا عليك 4 ملايين ولا ملايين. مواطن. احنا في ال page Facebook نتاعنا عندنا تقريبا 3 millions 200 mille personnes دخلوا une fois au moins لل page. فما un nombre énorme يستنى في الفيلم وقتاش يتعدى، وين باش يتعدى، باش يتفرج عليه، donc on s'attend à un taux d'audience كبير pour la première diffusion ان شاء الله. انتم سبقتوا جمعتين. ما تلقاش كان على ال télé معناها honnêtement. اي، وانتم سبقتوا بجمعتين عملتوا ال campagne وال conférence de presse على في قناة تونس. باهي، نعرفوا اللي مبدئيا التلفزة التونسية هي الوسيلة الاعلامية تقريب هي اللي تبث الشريط التلفزي التونسي بصفة حصرية وتساهم فيه زاد كفلوس، معناتها هي تساهم في تنفيذ الاشرطة هذه. شنو رايك سي يسري؟ انا الفيلم نفذته على نفسي الخاصة وانتجته بمالي الخاص، وحاولت الاتصال كذا مرة بالتلفزه الوطنية على اساس تصديقا لكلامك، هي التلفزة الوطنية اسمها الوطنيه، معناها c'est télé publique، donc normalement هي اكثر واحدة يلزمها تشجع المبادرات ويلزمها تعرض un contenu national. معناها ce n'est pas normal عام كامل التلفزة الوطنية ما تعدي حتى شيء محلي، يعني الا المنتجات المعادة. احنا اتصلنا بهم، لكن apparemment le contenu، ال titre déjà تاع الفيلم. Et le contenu ما عجبهمش au point انه même pas جاوبونا، معناها même pas سمعونا ولا تفرجوا على الفيلم. انا والله لو كان تفرجوا عليه وقالوا لي لا، techniquement مش valable ولا ما يتمشيش معانا ولا ما عجبناش ولا وين ابرك، اما انه même pas يسمعك، même pas يقابلك. الرئيسة المديرة العامة الجديدة عملت لها demande d'audience par écrit déposée، معناها بال décharge الواحد، حتى باش يقولوا الكلام ما يقولوهاش. هو راهو حتى في القانون معناتها عدم الاجابة هو جواب ضمني بالرفض، معناتها كي فما un délai معين. هذاك كي تبدا في بلاد يحترم فيها القانون، اما احنا في تونس القانون اللي احترمناه قبل 14 جانفي ولا قبل 7 نوفمبر ولا قبل عام 20 مارس، وها les dates هذوما كسروا لنا بهم راسنا على الفارغ، معناها rien ne change في تونس. في عهد بورقيبة كنا نحكيو على 20 مارس، في عهد بن علي نحكيو على 7 نوفمبر، توا نحكيو على 14 جانفي. قعدنا des prisonniers نتاع des dates معناتها. قعدنا des prisonniers نتاع des dates ونتاع des concepts، واحد يحكي لي على التغيير والاخر يحكي لي على الثورة والاخر يحكي لي على الاستقلال، وكل واحد يحكي على مفاهيم يروج بها للنظام نتاعو. والصحيح ربي يجيب، الصحيح انه rien n'a changé، rien ne change، انه اليوم كاتب وسيناريست ومخرج ومنتج، يعني quatre en un، حتى في شامبوان ما فماش، في شامبوان maximum ثلاثه، quatre en un. ونكلم، je dépose une demande للمديرة التلفزة و même pas تجاوبني. هذا اللي يقولوا عليه الحقره، اللي normalement احنا normalement راهي تنحات او ما تنحتش. معناتها تحس انه فما ال censure مازال موجود معناتها في الاعلام التونسي، في التلفزة التونسيه؟ اوزر نبيل، باش نكون حقاني، يعني نحب نحسها اكثر auto-censure. هذا كي تقول censure ça suppose انه فما des instructions، mais انا نحسها اكثر auto-censure من اني censure، et c'est plus grave، على خاطر ولينا في époque انه on devance، on anticipe les instructions، وهذا vraiment خطر كبير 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 ياسر علينا، خاطر احنا فما ناس تقتلت وناس جرحت وناس عايشه في السقوط باش خذينا طرف الحرية هذه اللي هو le plus vital بالنسبة لي انا، نقولها ونعاودها، انا اكثر حاجة طالبينها واهم حاجة هي حرية التعبير وحريه الاعلام، خاطر بهم هم باقي الحريات والحقوق الكل نجموا نجيبوهم اذا كان تنجم تتكلم. معناتها الاعلام الحر هو ال garantie نتاع تقول انت الحقوق الاخرين ولا الحريات الاخرين. باهي سي يسري بوعسيده، تقريبا اسم الفيلم سبب لك في برشا مشاكل، مشكلة في رخصه التصوير، سرقه نتاع disque dur، دخلوا لك تقريبا لدارك وسرقوا لك ال disque dur اللي فيه الفيلم. هذا ما زادش اكد لك انه فما برشا غموض في ملف القناصه بعد 14 جانفي، ولازمنا معناتها تقول انت عراف ولا نحلوا عليه كتاب معناتها ونحيوا التلامس نتاعو. والله هو المجراب تاع زمراتكم، معناها انا juste ال titre خلى العباد باش تعرف فيه الفيلم، واللي زاد هبلهم اكثر اني صورته en clandestin، ما فاق به حتى حد، معناها كيفاش تصور سمعوا به في بالهم ما عطوناش رخصه باش ناخذ، معناها سمعوا به تصور زادوا هبلوا، يحبوا يعرفوا ايش في وسطه. غموض شنو؟ انا نقولها ونعاودها، معناها يعني شنو غموض؟ تجيني في قدام واد تقول لي فيه ماء ولا لا؟ قدامك تشوف فيه ماء، معناها توا نتسائلوا على القناصه، فما قناصه ولا لا؟ القناصه شفناها، يعني مش باش نرجعوها قضية les extraterrestres في امريكا، واحد شافوا فيه وواحد ما شافهاش، وباش نعملوا واحد يا ودي هذوما عباد شفناهم شافوهم الناس منهم اليوم ناس تقتلت. لا يا سيدي ما فماش قناصه، واللي ماتوا ما فماش زاده، فماش شهداء، ما فماش عباد تقتلت بالكرتوش والدوره، وحتى كان ما فماش قناصه. Dernièrement اللي تقتلوا في سفارة امريكا شكون قتلهم؟ قناصه importés، وممكن قناصه importés ينجموا يكونوا المارينز ولا العساسه نتاع سفارة امريكا. المشكل انه احنا ديما الحقيقة ديما مغيبه وديما نخلقوا عليها حكايات و polémique ونظريه مؤامرة، ذاك الرواية البارد. Le plus important اليوم قناصه ولا مش قناصه انه فما ناس قتلت. شكون؟ شكون قتلها؟ يا خويا قناص ولا رئيس شعبه ولا في ميليشيا بن علي ولا. جاوبت على السؤال هذايا نتاعك، جاوبت على السؤال هذايا، شكون قتل القناص؟ Effectivement. كمخرج انا كمخرج في الفيلم j'ai choisi une fin pour une double raison، معناها j'ai choisi une fin انه في الاخر القناص يطلع على règlement de compte لسببين. السبب الاول انه c'est un film policier، donc يلزم النهاية تكون غير اللي يتوقعها المتفرج كي يبدا يتفرج. Et deux، والاهم من هذا، اني je peux pas me prononcer، ما نسمحش لروحي، انا لا عندي لا دليل لا enquête لا واحد باش نجي نتهم حد، باش نقول في الاخر القناص طلع امريكاني ولا عسكري ولا بوليس ولا واحد. لا، معناها مستحيل اني نسمح لروحي اني je me prononce على حاجة qui peut induire en erreur العباد، surtout اللي احنا نعرفوا في تونس قداش فما خلط بين الواقع والخيال. معناها اللي يتفرج في فيلم يحسب هذاك هو الحقيقه. الحقيقة الكامله. معناتها انت طرحت اسئلة تقريبا في هذايا وفي القناص، عملت remise en question نتاع الثورة وشنو صار قبلها وبعدها. و par exemple حكيت على قناة الجزيرة اللي تقريبا معناتها تهجمت عليك عن طريق مراسلها بعد ما انت ما حكيت على ال rôle نتاع البروباغندا نتاع قناة الجزيره. Exactement، انا j'ai le choix artistique نتاعي كتبت السيناريو اني اثير قضايا، اثير تساؤلات، اني نذكر العباد بقضيه القناص، اما مش باش نحل قضية القناص. D'ailleurs c'est très يعني والله c'est je trouve pas le mot كيفاش نقول لك، مش bizarre، اقوى من bizarre. يعني انه واحد يدخل الفيلم ويقول لك انا جاي باش نشوف يسري بوصيده باش يقرر فما قناص ولا لا ولا شكون القناص. محكمة هي، معناتها فما قرار باش يخرج. Ridicule. شنو جايني لازم تقصي حقائق انا؟ ولا انا هوني باش juste باش نثير لك المساله، باش نذكرك بها، وباش نحط زاد صبعي على مكان في الفترة اللي وصلنا لها هذه. وانظر، الفيلم تصور في début juin وتكتب في ال premier semestre بتاع 2012. انت تتفرج عليه الفيلم ان شاء الله نهار السبت 8 نتاع الليل في قناة تونسنا، تحب تقول on dirait il se passe في اكتوبر تو، on dirait تو الحديث نتاعو. علاش؟ على خاطر كان فيه quelque chose de prémonitoire، معناها tellement نشوفوا في الوضع وين ماشي، سبقنا الاحداث في بعض الحالات، كيما انا احداث صارت تقريبا ولا صارت. فما احداث اخرى زاد جبدنا عليها. توا راك تشوف في ال tension تاع 23 اكتوبر والبلاد والفجعه والواحد. Le film il essaie juste d'interpeller les gens، معناها باش يخموا في وضع البلاد من ناحيه، ومن ناحية اخرى il essaie باش يفيقهم شويه، خاطر العزوزه هازها الواد وهي تقول عام سابع. C'est pas normal انه البلاد ماشية معناها داخله في حيط كما نقولوا احنا باللهجة العاميه، واحنا ما زلنا ناكلوا في بعضنا ناكله ونقطعوا في بعضنا تقطيع. و le dernier souci de tous les politiciens sans exception et de tous les gens concernés par le pouvoir، qu'ils soient dans le pouvoir ou dans l'opposition، leur seul souci هو الكراسي وكيفاش يشدوا البلايص. عيب عيب انه احنا اليوم نعملوا في تونس اللي ما عملوش بن علي والطرابلسيه في 23 سنه. عيب كبير وعيب كبير انه ما نخموش في العباد اللي ماتت، ما نخموش في عائلاتهم، ما نخموش في الناس المجروحين، ما نخموش في الناس اللي تستنى تخدم، ما نخموش في الناس اللي تحب تطور البلاد. القناصه برشا في تونس، القناصه مسكين اللي ضربوا بالكرتوش من فوق السحاب. Justement، انت معناتها خذيت الموضوع نتاع القناص، مش كان القناصه اللي قتلوا تقول انت قبل وبعد 14 جانفي، لكن خذيتها بالمعنى العام تقريبا ال vague. اللي كانت في الفرصه. اللي كانت في الفرصه، voilà. اللي كانت في الفرصه. واللي قلب الفيستا. باش صفح حساباته، باش قلب الفيستا، باش شد بلاصه. اللي كانت في الفرصه. بالنسبة لي القناص هو اللي قتل من فوق السطح، mais aussi القناص هو اللي بنى دار على ارض مش نتاعو، اللي بنى كشك على الانتهازيه. اللي طيش الزبله في الصينية. وراكمها اللي كان يخدم ولا بطل توا ما عادش يخدم ويحب الزياده. العباد الكل هبلت خرجت من عقلها في ال période هذه، ومانيش فاهم انا وين ماشيين. هذاك علاش الفيلم صغير هو في حجمه، معناها ما يدومش ساعه، لكن يحاول انه il interpelle les gens. C'est le seul moyen. انا je suis pas politicien، ان شاء الله يا ربي عمري ما نولي politicien. Je suis pas، عمري ما دخلت في association. Tout ce que je sais faire, c'est écrire et réaliser soit des documentaires ولا des films. معناها نعبر بال art نتاعي. يسري، هذا c'est le seul moyen اللي لقيته باش نبلغ. يسري، تقريبا اللي خرجت به من فيلم القناص deux bodyguards معناتها معك. deux bodyguards وبرشا وجهة راس، اما لا لا. شنو باش تحسنها تو؟ الفنانين الكل في تونس ومخرجين ومنتجين كلهم باش يوليو معناتها بالبودي نتاعهم ولا شنو معناتها؟ والله يجي نقول لك انا من هذا الحل. من الايامات الاولى قلت لهم تو تشوفوا. شفت المشكل، quand le réalisateur est avant tout un observateur، هذه يعرفوها العباد الكل. تشوف انت اللي ما يشوفوهش العباد. انا من الايامات الاولى عرفت انه باش نوصلوا لها من الانفلات الامني اللي صار ومن المشاكل نتاع البوليسيه والامن والى اخره. لا، اما الله غالب، معناها هذايا من الحاجات الخايبة اللي احنا عايشينها، واللي اليوم ما عادش باش نلقاو حل لكل حاجة وحدها. اليوم يلزمنا حلول جذرية لكل شيء مع بعض، ما نعرفش كيفاش. Bon، la seule chose اللي نجم نقولها، peut-être ربي ان شاء الله يلطف بينا ويفرج علينا. مانيش عارف كيفاش باش نخرجوا من المأزق هذايا، لكن باش نكون صريح معاك، لا، الفيلم احنا اعطيناه للتونسيه en contre معناها des sponsors. تونسنا. فما فرق بين تونسية وتونسنا. لا، هو فما فرق مع كلهم قنواتنا معناها. اي، لكن بس الحصري في تونسنا ولا؟ البث الحصري في تونسنا، اعطيناه contre publicité. Malheureusement on a eu aucun sponsor، خاطر العباد باش تموت بالخوف من le 23، ما يحبوش يصرفوا. فما عباد لقيت لها فلوس، فما عباد فارسه، معناها des grands sponsors ما عادش عنده فلوس خاطر الدنيا واقفه. Crise économique. فما عباد زاد ما حبتش، خايفة من الفيلم، ما pas associer l'image نتاعها الفيلم، ماشي في بالهم النهضة متغش عليه، donc قاعدين ديما في كلام censure. Bref، معناها pour vous dire que peut-être. كيما شكون القنوات اللي مخافت باش تعدي الفيلم؟ لا، الوطنيه، الاخرين في الاخر كلهم ils étaient intéressés. معناها كان الوطنيه. كان الوطنيه. اما الفيلم ممكن financièrement ما يحققش اهدافه، ممكن خرجت deux bodyguards، معناها une charge en plus، mais الحقيقة زاد خرجت بحاجة كبيرة ياسر، هو تعاطف العباد وحب العباد، معناها ال page Facebook نتاع الفيلم. وجاوك برشا اعلاميين في ال conférence de presse وقتها. في ال conférence de presse الاولى 150 والثانية 30 تقريبا. تضامن معناها كبير من الاعلاميين والصحفيين، و surtout كما قلت لك حب كبير من العباد اللي يبعثوا لي على الفيسبوك ولا يبعثوا لي على يسري بوعسيده، est-ce que الفيلم هذا باش يتعدى على قنوات اجنبية كما قناة الرابعة الانجليزية اللي عديت فيها قبل des documentaires؟ لا؟ لا، باش يتعدى ان شاء الله très probablement في مصر. يعني نجم نقول لك معناها مرهونه juste في اني نطلع finaliser الحكايه، معناها vous allez le voir على des chaînes arabes بقدرة ربي. C'est sûr، الجزيرة parmi eux معناتها. هي الجزيرة بطبيعتها ما تعديش افلام دراما، ما حتى ولا هم يحبوا يعديوه ولا انا نحب نعديه، mais زاد باش يتعدل برا، ممكن على TV5، ممكن على les chaînes هذوما، pas Channel 4، c'est pas le standard honnêtement، معناها ماهوش معناها valable باش يوصل يتعدى على Channel 4، ممكن يتعدى على style Arte، TV5، هذوكم اللي يشجعوا معناها شوية العرب، quel que soit le produit. لأن التشجيع فيه شوية ريبه لا محالة، ها مش؟ اي، هو في برشا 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 ريبه، مش اي ولا. شويه. اذا كان توا ils sont intéressés وبعد كيفهم مع الدواعش، c'est que ما عجبهمش. ما مشاش مع l'agenda التقليدي نتاعهم. ما مشاش مع l'agenda ومع، لكن ان شاء الله انا عندي علاقات في دول اخرى، معناها اصحابي في دول bizarres ممكن تظهر للمستمع كما سنغافورة ولا Japon ولا حاجات كيما هكا، ممكن يتعدى فيهم ان شاء الله. اوزبكستان par exemple. لا مازال ما وصلتش غاديك. انا تعرف علاش رجعت من لبنان؟ هو صارت confusion عند العباد، ديما العباد يحسبوني كنت عايش في l'Angleterre، وانا الحقيقة كنت عايش في لبنان ونمشي l'Angleterre نخدم مع الانجليز، اما نصور. Surtout انت عملت عاد فيلم على حزب الله، donc حاجة كلهم، وعاشوراء صورته في لبنان، اخي ليفي صورته في لبنان. اخي ليفي فما عباد اسمه اخي ليفي يحسبوا يهودي، قال لك اي يهودي، هو يهودي اسرائيلي، اما يقول لك يهودي فرنساوي plutôt. اخي ليفي donc السيد ممول بالموساد. جماعة مولوه، ما تعرفش. 30 مليون قداش قرناطه. على غير التمويل، بربي السؤال الاخراني ليك سي يسري ابو عسيده، وين وصلت حكاية اسمعني تي في؟ Juste باش نكمل لك على اخي ليفي. اخي ليفي هو ضد اسرائيل. هو il est anti-israélien، il vit au Liban، il est marié à une Libanaise و il est pro-arabe. Donc هذاك علاش سميناه اخي ليفي. اسمعني تي في، انا من الاول معناها من اللي صارت حكاية لجنة سي كمال العبيدي وحكاية الرخص والحكاية هذه اللي عملوها لنا معناها باش سكروا علينا وباش حضروا ال terrain للترويكا. انا من وقتها je me suis retiré، ومش كان انا برك، les bailleurs de fonds معايا كانوا معايا مستثمرين خواص توانسة رجال اعمال واحد شيء، سموها قاص وخافوا على رواحهم، خافوا زاد يدخلوا يوليوا في blacklist ويوليوا في القائمة السوداء، وفهموا فما طرح من هذين الاولانيين، فهمت؟ Donc الناس الكل جبت روحها، le projet il est tombé dans l'eau encore. ما عادش تخمم باش تفكر مرة اخرى معناتها باش تبعث القناة هذيا؟ لا لا معناتها ça y est. كان جاوني تو في الفترة هذه زوز مستثمرين عرضوا علي الموضوع، يحيوا الموضوع واحد شيء، قلت لهم لا، je préfère نقعد في ال production. انا وقت اللي عملتها مازال ما فما حتى حد عنده النية انه يعمل قناة خاصة. تو تبارك الله فما 6 ولا 7، ماهيش حكاية عناد هي معناها هذيك الشارك وهذيك نتاعي لا، فما توا الحمد لله. اليوم je pense que le problème va être plus un problème de contenu qu'un problème de diffusion. تقلبت. واضح. يعطيك الصحة سي يسري بوعسيتة، كنت معنا en direct من صفاقس، حكيت معنا على فيلم القناص اللي باش يتعدى على تونسنا مع 8 متاع الليل 13 اكتوبر تقريبا. يعطيك الصحة سي يسري. ميرسي نبيل، يعطيك الصحة انت وميرسي. يعيشك. Donc كان معنا سي يسري بوعسيتة، حكينا على فيلم القناص، قال لكم راهو هو تلفزي في شوية سينما ولا هكا شركة تقول.